السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة معانا المحاضرة التانية مايكروب بعنوان الووبنج كاف. تمام. المحاضرة دي هناخد فيها 2 بكتيريا. بكتيريا البورديتيلا اللي هي بتعمل ووبنج كاف، والبكتيريا التانية اللي هي الهيموفيلس. طيب، أول حاجة هنبدأ بيها وهي البورديتيلا. تمام، باسمها أو الاسم بتاعها بورديتيلا بيرتسس. البورديتيلا بيرتسس دي اللي بالعربي بتعمل مرض اسمه السعال الديكي. تمام. السعال الديكي يعني بتظهر على المريض كف أو كحة، وبيبقى فيه صوت يعني بيبقى فيه صوت الكحة بتاعه عامل زي صوت الايه، الديك كده، فعشان كده اتسمت السعال الديكي أو الووبنج كاف. تمام. البكتيريا اللي بتسبب الووبنج كاف هي البورديتيلا بيرتاسس. طيب، البورديتيلا بيرتاسس دي الموست امبورتنت ممبر في العيلة بتاعتها، يعني هي اهم واحده في العيله بتاعتها. تمام. بتعمل ايه؟ بتعمل ووبنج كاف فين؟ في التشيلدرن. يعني المرض ده الووبنج كاف ده بيجي في التشيلدرن. تمام. يعني صعب قوي ان انت تلاقي مرض الووبنج كاف ده في الادلت، لان التشيلدرن بيبقى المناعه بتاعتهم اضعف طبعا من الارض، يعني لسه الجهاز المناعي ما نضجش قوي. وفي نفس الوقت الممرات التنفسيه او الاير ويز بتاعتهم بتبقى ضيقه. تمام. وزي ما احنا هناخد كمان شويه ان المرض ده بيحصل ازاي. بيحصل ان البكتيريا دي بتدخل في مثلا التراكية او في البرونكاي، تقعد فيها، فتمسك في الابيثيليوم اللي موجود فيها، فتعمل ايه؟ تطلع شوية توكسينز. التوكسين دي منها اللي بيخلي الخلايا تطلع ميوكس اكتر واكتر. تمام. وفي منها اللي بيدمر السيليا، يعني في توكسينز تشتغل على السيليا توقفها او تدمرها، وكمان تدمر الخلية اللي فيها السيليا. تمام. فانت كده عملت ايه؟ انت كده زودت الميوكس اللي موجود جوه، ووقفت عمل السيليا. فالمفروض اصلا احنا لو عندنا الميوكس يزيد، المفروض ان السيليا تبدأ ايه، تشتغل عشان تطرده. فلما انت تزود الميوكس وكمان تبوظ السيليا، فده هيخلي ان الميوكس يتراكم جوه وما يطلعش بره، وبالتالي يبدأ الاير واي ده يضيق، يبدأ يضيق، فالشخص يحس بايه؟ بخنقة، يبقى مخنوق. هو ده بقى المرض اللي بيحصل. ولكن زي ما قلنا ان هو بيبقى في التشيلدرن، لان التشيلدرن مناعتهم ضعيفة. تمام. فالبكتيريا بتستقوى عليهم وتقدر تعمل كده فيهم. وفي نفس الوقت الاير ويز بتوعهم بتبقى ضيقة، فلو هي يدوب شوية ميوكس زادوا، هتسدها او تخليها ضيقة جدا يعني. فما يقدرش الطفل يتنفس، ما يبقاش عارف يتنفس. فعشان كده تلاقيه يفضل يكح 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 كذا كحة ورا بعض، وبعدين في الاخر يعني نفسه اتقطع، مش قادر. فياخد نفس كده، بس النفس وهو داخل عشان الممر ضيق، فبيعمل صوت. تمام. اللي هو ياخد نفس بشهقة كده. فالصوت اللي بيعمله ده بيبقى شبه صوت الديك. تمام. فعشان كده سموه الووبنج كاف او السعال الديكي. بس هو ده بقى يعني المرض اللي بيحصل من البكتيريا دي، ان هي بتدخل تمسك في الابيثيليوم، تفرز شوية توكسينز. التوكسينز دي بتعمل حاجتين: بتزود السكريشن اللي هو المخاط، وبتوقف عمل السيليا. فبالتالي المخاط اللي بيزيد ما بيطردش، يفضل واقف مكانه، فيضيق الاير ويز، وبالتالي يعمل اختناق او يحفز الكف ريفلكس على ان هو يشتغل. فانت تبقى عمال تكح على الفاضي، انت مش عارف تخرج الحاجه اللي جوه لان السيليا مش شغاله. ولكن الكف ريفلكس بيبقى شغال لان ايه؟ في ميوكس كتير. تمام. فتبقى عمال تكح على الفاضي وبرضه مش عارف تخرج اللي جواك. ودي المشكلة طبعا يعني. تفكر ان الكحة دي مثلا يا عم شوية كحة وخلاص بقى، يعني ايه اللي هيجرى؟ لا، ده الكحة دي بتبقى قوية جدا يعني. الشخص لما بيكح بيكح بشكل جامد، لدرجة ان في اوعية دموية ممكن ترابشر من قوة الكحة. فطبعا خطيرة. غير ان دي الاير ويز نفسها، ده بيسبب اختناق للشخص وبيقلل الاكسجين في جسمه. تمام. الاكسجين ما بيوصلش كويس للبلد، فبالتالي ما يوصلش للجسم كويس. وممكن في الاخر بعد ده كله ممكن الطفل يموت. تمام. بسبب الخنق ده، او ان هو بقى مخنوق خالص، يعني مش قادر ياخد نفسه. ده كده اوفر فيو عن البكتيريا واللي بتعمله. تعالوا بقى ناخد الشكل بتاعها والكالتشر وكده والحاجات دي يعني. اول حاجه المورفولوجي بتاعها.
بيقولك إن هي small non-motile capsulated gram negative كوكوباسيلاي. تمام. كوكوباسيلاي يعني احنا شوية نلاقيها كوكاي، شوية نلاقيها باسيلاي، وشكلها ايه متغير كده مش ثابت، فسميناها كوكوباسيلاي او قلنا عليها كوكو باسيلاي. ممكن تبقى موجودة كل واحدة لوحدها أو يبقوا مجموعة مع بعض كده عاملين تشينز. تمام. زي كده مثلا كل واحدة لوحدها، أو يبقوا مجمعين بعض كده عاملين تشين. تمام. طيب، يبقى هي جرام نيجاتيف نون موتايل وكابسوليتد كوكو باسيلاي، ممكن تبقى سنجل أو في تشينز. الكالشر بقى بنزرعها على ايه؟ بيقولك ان هي بكتيريا ستريكت ايروب، يعني لازم تنمو في وسط فيه اكسجين، ما ينفعش تنمو في وسط من غير اكسجين. ستريكت ايروب يعني لازم اكسجين. طيب، بما ان هي بتعمل حاجه مرض مميز اسمه السعال الديكي، فطبعا ايه يعني بيبقى لها شويه حاجات مميزه برضو، ان هي بتتزرع على كالشر مميزه او مخصوصه ليها. الكالشر دي بتبقى كومبلكس انريتشد ميديا. انريتشد ميديا بس كومبلكس يعني ايه؟ متضاف عليه حاجات اكتر شويه، زي البوردد جينجو ميديم. تمام. بورد جينجو ميديم هي اسمها ايه؟ بوردتيلا، فاسمه بوردت من اسمها يعني. او الكاركويل سيفاليكسين بلاد اجار. كاركويل سيفاليكسين بلاد اجار. تمام. ده برضو ميديا بنزرع عليها البكتيريا دي. كاركويل دي يعني فحم. تمام. والسيفاليكسين ده انتي بايوتيك. طب احنا ازاي يعني هنحط ليها انتي بايوتيك عشان نزرعها ونخليها تنمو؟ ده المفروض الانتي بايوتيك ده يموتها. لا، الكاركويل السيفاليكس اللي احنا هنحطه ده، هنحطه عشان واحنا بناخد العينة ممكن انت كده يعني انت عندك اصلا طبيعي في نورمال فلورا موجودة في الفارنكس او في الماوس او كده، فانت ممكن وانت بتاخد العينة يدخل شوية نورمال فلورا معاها. تمام. فاحنا نعمل ايه؟ هنجيب انتي بايوتيك عشان يموت اي بكتيريا غير البورديتيلا. تمام. عشان كده استخدمنا السيفاليكسين ده. والكركويل اللي هو الفحم ده، لان الفحم برضو بيمنع اي حاجة غير مناسبة لنمو البكتيريا دي. يعني مثلا لو في مادة ممكن تعوق البكتيريا دي من ان هي تنمو، هو ايه بيمنعها يعني او بيوقفها. طيب، فالمهم اللي احنا نعرفه ان الميديم بتاعها اسمه ايه؟ بوردت جينجو ميديم او الكاركويل سيفاليكسين بلاد اجار. تمام. طبعا بتاخد من 3 ل5 ايام عشان تكبر على الكالتشر، ومحتاجة مويست انفايرومنت، وبتنمو عند 37. الكولونيز بقى اللي بتطلع بيبقى ليها كاركترستيك مورفولوجي، يعني بتبقى جريش وايت. تمام. جريش وايت يعني لونها ايه؟ مبيض كده شوية. with shiny convex surface، يعني السيرفيس بتاعها بيبقى convex، بيبقى عامل قبة كده فوق البليت. تمام. يعني فوق مستوى البليت، وبيبقى شايني يعني لامع بيلمع. فهم لما شافوا الشكل ده شبهوه بشكل الميركوري دروب، يعني قطرة الزئبق. قطرة الزئبق بتبقى بنفس الشكل كده، بيبقى لونها جريش وايت، وبتبقى ايه؟ شايني، لمعة، وبتبقى كونفكس برضو. فالميركوري دروب دي حاجة مميزة ليها قوي، اهو زي ما انت شايف اهي. هو بتبقى شبه ايه؟ نقطة الزئبق كده. طيب، وبيقول لك ان هي it doesn't require لا الاكس ولا الفي فاكتورز. ايه الاكس والفي فاكتورز دول؟ دول شوية مواد يعني نيوتريانت زيادة. تمام. ممكن شوية بعض البكتيريات تحتاجهم. المواد دي ممكن تبقى موجودة جوه الاربيسيز او احنا نضيفها يعني في البلاد اجار. يعني الاكس فاكتور ده حاجة اسمها الهيماتين. تمام. ده بيبقى هيموجلوبين بس اوكسيدايزد. تمام. والفي فاكتور دي كو انزيمز اللي هو الناد والناد بي والحاجات دي يعني. فاحنا بنزرعها على بلاد اجار، ولكن مش محتاجين الاكس والفي فاكتورز. تمام. طب دي مهمة في ايه؟ لان كمان شوية البكتيريا اللي بعد كده هنقول ان هي بتحتاج الاكس والفي فاكتورز، مفجوعة شوية عن دي. تمام. او بتحب البلاد اكتر فبتحتاج الاكس والفي فاكتورز. ما ننساش بس اهم حاجة الميركوري دروب ابيرنس. تمام. الفيريلانس فاكتورز والباثوجينيسيس بقى، بيقولك البرتصص لما بتيجي او بتعمل المرض بتاعها على مرحلتين. اول ستيج بنسميها الكولونايزيشن ستيج، وتاني واحده بنسميها التوكسيميك ستيج. الاول كده، اول ما البرتصص بتدخل، مش بتدخل على طول تشتغل، لا دي بكتيريا رايقه او بتشتغل بمزاج. فتقول لك ايه اهم من الشغل؟ تظبيط الشغل. فتدخل الاول
تقول لك ايه، نمسك الاول في الابيثيليوم، ناكل شويه عشان لسه جايين من بره جعانين، نتكاثر بقى ونكبر وكده ونعمل كولونيز، وبعد كده هنبقى نشوف بقى هنعمل ايه في العيان ده. فهي الاول بتعمل colonization stage، ان هي ايه، تدخل تمسك في الابيثيليوم، تتكاثر بقى وتكبر وتعمل كولونيز ومش عارف ايه عشان تكتر عددها، وبعدين تبدأ بقى في التوكسيميك ستيج، تبدأ ان هي تهاجم الشخص ده او البيشنت. الفترة دي بتقعد 10 ايام او حوالي اسبوعين، تمام؟ يعني بتقعد اسبوعين عمالة تكبر وتاكل ويعني بتشتغل بمزاج جامد يعني. فبقولك it involves two colonization factors، تمام؟ يعني في تو فاكتورز هي بتفرزهم في المرحلة دي، تمام؟ او تو توكسينز يعني. الاولاني اسمه الفيلامنتس هيم اجليوتينين، تمام؟ والتاني اسمه بيرتسس توكسين. فانت عندك في المرحلة دي تو توكسينز او تو فاكتورز بتفرزهم. الاتنين دول عشان نعمل ايه؟ عشان نعمل ادهيجن. الاتنين دول بتستخدمهم عشان تعمل ادهيجن. الاولاني اللي هو الفيلامنتس هيم اجليوتينين فاكتور، ده بيعمل ايه؟ بيعمل ادهيجن بين البكتيريا والريسبيراتوري ابيثيليوم. هو من اسمه كده فيلامنتس عامل زي الخيط، فاكنه خيط بيربط ما بين البكتيريا والايه والابيثيليوم. طيب التاني بقى البرتاسس توكسين. البرتاسس توكسين ده فيه منه جزئين او شكلين. في واحد البكتيريا بتفرزه في الاكسترا سيلولار فلويد او الانترستيشال فلويد، تمام؟ وده بيبقى فري يعني حر كده، بيفضل ايه، يتجول ويروح للخلايا يكسر فيها وبتاع. وفي واحد تاني بيبقى سيل باوند. سيل باوند يعني الخلية بتفرزه على السطح بتاعها او البكتيريا بتفرزه على السيل وول بتاعها، بحيث ان هو يخلي السيل وول بتاعها يمسك في الابيثيليوم، تمام؟ الاولاني ده اللي هو السيل باوند، او التاني واحد اللي هو السيل باوند، ده موجود معانا في مرحلة الكولونايزيشن ستيج. اما التاني اللي هو بيتفرز حر ده هنقوله في التوكسيميك ستيج. معنى كده ان البرتصص توكسين ده في منه بيشترك في الكولونايزيشن ستيج، تمام؟ ده فورم. والفورم التاني بيشترك في التوكسيميك ستيج ويعمل ايه، يكسر بقى الخلايا. فهو بيقول لك واحد فيهم بيبقى سكريتد انتو الاكسترا سيلولار فلويد، والتاني بيبقى سيل باوند، تمام؟ السيل باوند ده بيعمل ايه، او السيل باوند توكسين ده بيعمل ادهيجن. فهما الاتنين التوكسين، التو توكسينز اللي عندنا في المرحله دي بيعملوا ادهيجن، دي كل وظيفته. طب ليه بنعمل ادهيجن اصلا؟ لان البكتيريا عايزه تدخل جوه وتقعد بقى ايه وتحمي نفسها من الكف ريفلكس. انت عارف ان دي حاجه irritant، حاجه غريبه، فاول ما هتدخل هيحصل كف ريفلكس طبيعي. فطبعا عشان مع الكف هي ما تخرجش، فلازم تثبت نفسها عشان تفضل ايه، قويه والكف ما يخرجهاش، تمام؟ عشان تعرف تتكاثر براحتها بقى وتشتغل بعد كده. يبقى اول مرحله معانا كان فيها تو توكسينز. تاني مرحله فيها برضو تو توكسينز اللي هي التوكسيميك ستيج، فيها البرتصص توكسين، تمام؟ اللي هو الفري فورم، وده بيبقى ليه تو كومبوننتس A و B. فاكر انت الدفتريا اللي هي ليها برضو كان في برضو سب يونت A وسب يونت B او تو كومبوننتس، اللي هو البي اللي بيفتح الباب والايه اللي بيدخل يشتغل، تمام؟ فهو نفس الكلام برضو هنا has two components A و B، تمام؟ ده بيقول لك التوكسين ده بقى ليه بوتنت لوكال ادينايل سايكليز اكتيفيتي، يعني بيأكتيف او بيأكتيفيت، بينشط الادينايل سايكليز. والادينايل سايكليز لما يبقى اكتيفيتد او يعني شغله يزيد، هيزود السايكليك ام بي، فيزود السكريشنز، فيزود المخاط اللي ايه اللي هيطلع، تمام؟ وفي نفس الوقت برضو التوكسين ده بيعمل على ان هو يريديوس اللوكال فاجوسيتك اكتيفيتي. يعني مش بس ان هو بيطلع سكريشنز كتير، لا ده لما تيجي خلية ماكروفاج تاكله او اي ليوكوسايت تاكله، يقول لها لا مش هتعرفي تاكلين، تمام؟ تاني توكسين اللي هو التراكيال سايتوتوكسين، ومن اسمه كده سايتوتوكسين، معنى كده ان هو بيشتغل على الخلية ايه بيموتها. بيقول لك التوكسين ده كيل السيلييتد ريسبيراتوري ابيثيليال سيلز، بيعطل السيليا وبيموت الخلية اللي فيها السيليا، تمام؟ يبقى كده احنا عندنا مرحلتين، تمام؟ اللي هي الكولونايزيشن ستيج والتوكسيميك ستيج، وكل واحدة فيها تو توكسينز. دي فيها الفيلامنتس هيم اجليوتينين توكسين، تمام؟ والبرتسس توكسين. والتانية التوكسيميك ستيج برضو فيها تو توكسينز، البرتسس توكسين والتراكيال توكسين او تراكيال سايتو توكسين. طيب الووبنج كاف بقى هو يعني الكلام اللي هنقوله ده إعادة لنفس الحاجات اللي احنا عارفينها يعني. فالووبنج كاف أو البرتصص بيقولك دي انفكشن بتحصل باي ريسبيراتوري روت، تمام؟ عن طريق الدروبلتس. ومهم أوي إن أنت تعرف إذا كان هي دروبلت أو حاجة تانية، يعني بتيجي إزاي يعني.
لان هو مثلا ممكن يجي يسألك يقولك البرتصص بتتنقل عن طريق الايربورن. طبعا لا، غلط، بتتنقل عن طريق الايه، الدروبلتس. تمام. والفرق بين الدروبلت والايربورن ان الدروبلت بتبقى ايه، اكبر في الحجم شويه واتقل، فبالتالي ما بتمشيش مسافات طويله، هي يعني ايه، مسافه صغيره وتقع على الارض. في نفس الوقت برضو الزمن بتاع بقائها في الهواء بيبقى قليل برضو، اللي هو على طول بتقع. اما الايربورن فهو عشان خفيف فممكن يمشي مسافات بعيده ويفضل متعلق في الهواء كده لفترات طويله. فالبرتصص هنا بتتنقل عن طريق الدروبلتس. تمام. تعمل انهاليشن للدروبلتس دي من واحد مثلا عنده برتصص يعطس في وشك، تشم انت الايه، الدروبلتس، خلاص بالسلامة، ايه، يجيلك المرض ده. بالذات يعني الأطفال هي اللي بيأثر عليها أكتر. ممكن يجيلك من مين، من الايرلي كيسز، تمام، واحد لسه في بدايات المرض عنده، أو من الكاريرز. لأن خلي بالك البكتيريا دي تقريبا الهوست بتاعها هو الانسان، او الريزرفوار بتاعها هو الانسان. يعني هي حتى ما بقتش تستحمل تعيش بره في البيئة، فهي دلوقتي المفروض الهابيتات بتاعها الطبيعي او مكانها، الريزرفوار بتاعها الانسان. فعشان تتنقلك هتتنقلك من انسان لانسان. يا اما بقى فعلا هو كيز يعني عنده المرض وظاهر عليه، يا اما هو كارير، هو عنده البكتيريا بس مش عامله له حاجه بسبب ان المناعه بتاعته قويه او كده يعني. طيب بيقول لك الأورجانيزم adheres to and multiplies rapidly on the epithelial surface of trachea أو البرونكاي and interferes with a ciliary action، يعني بيعطل السيليا ما يخليهاش تعمل الأكشن بتاعها. ماشي. بيقول لك البلاد is not invaded، ما بتدخلش البلاد، بس عادي التوكسينز اللي بتفرزها ممكن تدخل البلاد عادي. تمام. البكتيريا liberate toxins، يعني بتفرز شوية توكسينز that irritate الميوكس ممبرين. طبعا لما يحصل irritation الميوكس ممبرين ده هيعمل ايه، coughing، cough reflex هيشتغل. بيقول لك after an incubation period of about 2 weeks، يعني بعد ما بتدخل وتقعد بقى ايه، تتكاثر جوه وبتاع اسبوعين، تقعد اسبوعين بقى شغالة مع نفسها كده. تمام. دي بنسميها الكاتارال ستيج، او بعد ما يحصل incubation ب 2 weeks، يعني ايه، قعدت اسبوعين وتكاثرت ومش عارف ايه، الكاتارال ستيج دي بقى بتظهر. الكاتارال ستيج دي اكنها شبه البرد بالظبط. تمام. يعني هي في اول المرض ده بيبقى اكنه نزلة برد، بتفكرها برد، يعني بيبقى فيه كحة وفيه رشح وفيه عطس. تمام. الكلام ده اللي هو اكنه برد عادي، مش حاسس بحاجة. يعني بيبقى فيه كحة اهو، كافينج وسنيزنج. اما بعد كده بقى بتبدأ تتطور وتبقى مرحلة جديدة او ستيج جديدة، بنسميها الباروكسيزمال ستيج. يعني المرحلة اللي بيحصل فيها نوبات. باروكسيزمال يعني ايه، نوبات من ايه، نوبات من الكحة الشديدة، كحة عنيفة. يعني يبقى قاعد هادي او بيكح اللي هو العادي، ومرة واحدة يدخل في نوبة كحة، يفضل يكح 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 ورا بعضه وما يقدرش ياخد نفسه. تمام. فهي لو شديدة جامد، لو شديدة قوي يعني، يفضل يكح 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 ومفيش وقت ان هو ياخد نفسه، ممكن يموت فيها. ده حقيقي فعلا بجد يعني. لان هو يعني الكلام ده بيحصل في الاطفال. فالطفل اصلا الحاجات بتاعته بتبقى ضيقه، فلما يفضل يكح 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 وما ياخدش نفس لفتره طويله، ده اكيد هيموته. بس لما تكون النوبه شديده بقى، او الايه، المرض شديد قوي عليه، هو غالبا في المرحله دي بيموت اصلا. لان هو يعني لو وصلت للمرحله دي بيبقى ايه، يعني لو عديت منها يبقى انت كده الحمد لله، انما بيموت غالبا. فهو بيقول لك during this stage، اثناء بقى الكاتارال، البيشنت is highly infectious. تمام. الكاتارال اللي هي اول مرحله، اللي هي شبه البرد دي، ليه بيبقى highly infectious؟ لان البكتيريا عماله تتكاثر كتير في عددها كتير، وهو عمال يكح ويعطس ومش عارف ايه، فماشي ينشر العدوى في كل مكان. فبيبقى highly infectious، لو جيت قدامه هيعطس في وشك يموتك. تمام. الاطفال يعني اقصد. but not very ill، يعني هو بيبقى highly infectious بس مش اللي هو تعبان قوي. لان زي ما قلنا لسه ما دخلناش في المرحله التانية بقى، المرحله اللي بيبقى فيها التوكسينز التانية اللي هي بتاعه التوكسيميك ستيج، تشتغل بقى وتبدا تكسر في الخلايا والسكريشنز تزيد والدنيا تخرب بقى على الاخر. لكنه برد عادي، لسه بيكح ويعطس ورشح وكده يعني، كحه برد يعني. ثم بالتدريج تبدا بقى ايه، مرحله الباروكسيزمال ستيج تتطور او تبقى موجوده، in which اللي فيها بقى الكاف develops its explosive character. explosive يعني متفجرة أو حاجة، يعني أكن الكحة دي عاملة زي انفجار، من شدتها بيوصفها بإن هي إيه، عاملة زي الانفجار كده. أنت لما بتكح الكح جامد، أو الشخص ده يعني،
زائد ان انت بقى عندك الكاركترستيك ووب اوبن انهاليشن. ووب يعني ايه؟ اللي هو صوت الديك يعني. اوبن انهاليشن يعني وانت بتعمل انهاليشن، يعني الطفل يفضل يكح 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 ورا بعضه، وهو بيجي يعمل انهاليشن بقى يعمل صوت الديك ده. حاسس ناس مش متخيلة الموضوع كده او ايه. آه عايزة برضو تسمع الصوت ده، نفسها قوي ان هي تسمعه. تمام، تعالوا نسمعه. هو الصوت ده بالظبط، يفضل يكح ورا بعضه ورا بعضه ورا بعضه، يجي يعمل انهاليشن، يحصل بقى ايه؟ صوت الووب ده. تمام. لان هو بيعمل انهاليشن اجينست اصلا حاجه شبه مسدوده. تمام. فبيخليه بيعمل انهاليشن بصعوبه وبشهقه كده. فالشهقه دي هي اللي بتعمل الصوت المميز ده. تمام، اللي هي الووبنج كاف. طبعا بما ان هو مش قادر ياخد نفسه بالطريقه دي والاير واي ضيق، فاحنا مش قادرين ندخل اكسجين كفايه، فبالتالي الجسم مش رايح له اكسجين. تمام. فيحصل ايه بقى؟ يحصل سيانوزس، زرقان. تمام. يحصل رابيد اكزوستشن، يعني يتعب بسرعه لان مفيش اكسجين. تمام. ممكن يحصل فوميتنج. ليه؟ لان كتر الكحه ده ممكن ينشط الفوميتنج ريفلكس. تمام. فيعمل فوميتنج. تمام. ويحصل كونفالجنز برضو، يعني إيه؟ تشنجات، بسبب ان الاكسجين قليل. طبعا حته نقص الاكسجين دي بتاثر على الجسم كله، يعني ممكن تبوظ الكليه، تعمل كونفالجنز في العضلات، تبوظ البرين. يعني البرين طبعا عارفين ان هو اكتر عضو بيتاثر بنقص الاكسجين، ففي ممكن حتت في البرين تبوظ. تمام. او البرين كله بسبب نقص الاكسجين بشكل عام في البرين كله، فالبرين ما يبقاش قادر يشتغل كويس، فيعمل بقى ايه؟ يعني يعمل حاجات غريبة كده، زي ان هو يعمل سيزرز، نوبات كده من التشنجات. تمام. او نوبات صرع يعني. يحصل انكفالوباسي يعني ايه؟ اعتلال في وظيفة الدماغ، ما يبقاش شغال كويس، بيعمل حاجات غريبة عن المعتاد يعني. فبقول لك هنا بقى الديزيز ده may be complicated with bronchopneumonia، يعني يحصل التهاب في الشعب الهوائية معاه. ليه؟ بسبب بقى ان بدأ يحصل تكسير في الخلايا وبتاع وكده، فيبدأ يحصل انفلاميشن. لان انت في الاول هي بكتيريا دخلت كحاجة irritant، فانت هتفضل تكح طبيعي، يعني اللي هو مثلا لو حاجة دخلت بالغلط في المجرى التنفسي بتاعك، فانت هتفضل تكح بس مش هيحصل انفلاميشن. ولكن مع زيادة الوقت بقى انت عمال تكح كتير، وبعدين يحصل ديستراكشن وبتاع، لا فيحصل انفلاميشن بقى. تمام. فيحصل برونكونيمونيا. ممكن يحصل من قوة الكحة يحصل هيموريدج، فيحصل هيموريدج بقى في البرين، سيريبرال هيموريدج، سب كونجنكتيفال هيموريدج، اي حتة بقى. تمام. ممكن يحصل في الجلد بتاع الوش. تمام. الكابيلاريز اللي في الجلد تفرقع من قوة الكحة، او ممكن جوه في الفارنكس نفسه تفرقع برضه. تمام. فللأسف الديسيز ده مدمر في الأطفال، ربنا يعافينا يا رب ويشفي كل مريض. ولكن الحاجة الوحيدة الإيجابية في الديسيز ده، إن العيان لو ربنا كرمه وطلع سليم من الباروكسيزمال ستيج دي، أو عدى كل المراحل بتاعته بسلام، ف هيطلع بلونج لاستنج اميونيتي. دي الحاجة الوحيدة الإيجابية في الموضوع. يعني خلاص بقى كده يفضل طول عمره لو جاله البكتيريا دي تاني هو عنده اميونيتي منها، مش هيحصل له حاجة. تمام. فالريكفري is followed by long lasting immunity. طب انت هتقول لي طب ما عادي، ما اي حاجه خلاص خدنا منها immunity هتبقى long lasting. اقول لك لا، البكتيريا دي الفاكسين بتاعها تمام لو واحد واخده، فهو بيقعد شويه كام سنه كده، ويعني ايه، مفعوله بينتهي، فتحتاج ان انت تاخد فاكسين تاني. اما في الحاله دي لو البكتيريا جات لك انت فعلا وانت صغير وعديت من كل المراحل دي، فانت الف مبروك، هيبقى معاك ايه؟ long lasting immunity. دي بقى الايه الكلينيكال برزنتيشن بتاعه البورديتيلا بيرتسس ديسيز، المراحل بتاعته يعني. الانكيوبيشن طبعا من 7 ل10 ايام. تمام. او اسبوعين يعني. الكتارة الفيز بتبقى من اسبوع لاسبوعين. اما الباروكسيزمال من اسبوع ل4 اسابيع، يعني دي فترة صعبة الصراحة، بتطول كمان. وطبعا لو عديت من ده كله خلاص توصل لمرحلة النقاهة بقى، الكونفاليسنت ستيج، تبقى من 3 ل4 اسابيع او اطول من كده. مش مهم، المهم ان احنا وصلنا ليها يعني. ودي يعني الحمد لله احنا عدينا بسلام. طبعا السيمتومز بتاعت كل واحدة هنا مفيش أعراض، لسه ما بدأناش. هنا بقى في القطارة لأكنها برد، فبيبقى إيه؟ في راينوريا،
اللي هو رشح، في ماليز، انت تعبان شويه كده، في فيفر، تمام، بسبب التوكسينز اللي عماله تطلعها، في سنيزنج، عطس، في انوركسيا. طبعا الحاجات بتاعه البرد اللي هو انوركسيا، واحد مش جايله نفسي ياكله كده يعني. اما ندخل بقى على الباروكسيزمال بقى اللي هو الشغل التقيل، لا ده في ريبيتيتيف كف وذ ووبس، تمام، ووبس اوبن انهاليشن، وفي فوميتنج بسبب الكف الكتير، وفي حاجه مهمه اسمها ايه، ليوكوسايتوزس. دي مهم. إيه، كل خلايا او النمبر بتاع خلايا الدم البيضاء بتعلى في الدم، تمام، ودي مش كل البكتيريات بتعملها، فدي حاجه مميزه شويه الليوكوسايتوزس دي. عدينا المرحله دي بقى، نوصل لاخر واحده. وطبعا وانت خارج من المرحله دي، لو انت عديت يعني منها، فمش معنى ان انت عديت منها وعشت معناه ان انت هتخرج سليم، لا. انت لو ما خرجتش ميت فانت هتخرج ايه، متكسر، بسبب طبعا ان هي عماله تضرب في الريسبيراتوري سيستم، فممكن تعمل برونكو نيمونيا. وممكن ونقص الاكسجين ده ممكن بقى يسبب لك اي مشاكل في المخ، حته من المخ تبوظ، آم، الكليه مثلا، اي حاجه يعني. فبيبقى فيه كومبليكيشن لو انت طلعت من المرحله دي. بعد المرحله دي بيبقى فيه كومبليكيشن بقى، تمام. فبقول لك في الكونفالسنت ستيج ده بيبقى فيه diminished paroxysmal cough، يعني خلاص الكف دي بقى بتنتهي، بتقف، ولكن انت بتطلع بشويه secondary complications كده زي نمونيا، التهاب طبعا، ممكن سيزرز او سيجرز اللي هي نوبات صرع، وانكفالوباسي، اعتلال بقى في وظيفة الدماغ، يعني المخ ما بقاش يأدي وظيفته زي الأول، أو بقى فيه تغيرات، بقى يأديها بشكل غريب كده عن الأول أو عن الطبيعي. بس فأنت افتكر إن أنت إيه، لو ما طلعتش ميت فأنت هتطلع متكسر، فلازم تطلع معاك حاجة يعني. طيب الدايجنوزز بقى، نعمل دايجنوزز ازاي؟ بما ان هي موجودة اكتر في الابر ريسبيراتوري تراكت، فاحنا ايه، هناخد سواب كده وندخل بيها في النيزو فارينكس، وناخد نيزو فارنجيال سواب، تمام. ثم بعد ما ناخدها نحطها على ايه، على البوردة جينجو ميديوم، اللي هو الميديوم الخاص بيها بالبكتيريا دي. ولكن عشان انت في طفل وكده، فانت ممكن النيزو فارنجيال سواب ما تبقاش فعالة قوي، خاصة الاطفال مش هتعرف يعني ايه، مش هيقدروا يستحملوا حاجة زي كده يعني. فاخترعوا طريقة تانية اسمها الكاف بليت ميثود، تمام. كاف بليت يعني تجيب طبق فيه الميديا، وتقول للايه، للبيشنت كح، فلما يكح هيطلع الدروبلت من البكتيريا دي على الطبق، فتقوم جاية هي ايه، تنمو لوحدها وتكبر، ولما تكبر بقى نعرفها بالكاركترستيك مورفولوجي بتاعها يعني. فهو بيقول لك a plate of boarded gingo medium، برضو نفس الميديم is held in front of the patient's mouth during الباروكسيزم اوف كاف، تمام. البليت is thus inoculated directly with the expelled droplets. بعد 2 ل3 ايام، واحنا فوق كنا واخدينها من 3 ل5 ايام incubation، ماشي. بعد 2 ل3 ايام البليت بيبقى examined او بنعمله examination، بيظهر عليه بقى ايه، الميركوري دروب او دروبلت، فاكرينها الشكل اللي هو بتاع الميركوري دروبلت، او شكل البيرل، بيرل لوكينج كولوني، بيرل يعني لؤلؤة. اللؤلؤة ليها نفس برضو الشكل ده، اللي هي بيبقى شكلها كونفكس شوية كده، وبيبقى لونها جريش وايت، وبتبقى لامعة شايني، فهي برضو بتشبه برضو الميركوري دروبلت دي. طيب يبقى سواء انت قلت كده او كده الاتنين صح. which is identified by its morphology، طبعا ناخدها نحطها تحت الميكروسكوب ونشوف، او الاميونوفلوريسنت staining، تمام، او بالسلايد اجلوتينيشن تيست with specific antiserum، اللي هو نجيب بقى ايه، انتي بودي المخصوص ليها ونحطها على العينه، حصل اجلوتينيشن يبقى البكتيريا موجوده فعلا. والاميونوفلوريسنت نفس الكلام برضو. ده الكاف بليت ميثود اهو، واحد بي ايه، بيكح على الطبق اهو. ممكن نعمل ايه تاني؟ ممكن نعمل دايركت فلوريسنت انتي بودي تيست، تمام، اللي هو نفس اللي فوق برضو، used to examine النيزوفارنجيال سواب. ناخد السواب، المفروض ان احنا نحط عليها انتي بودي ونشوفها تحت الفلورسنت مايكروسكوب. او سيرولوجي بقى، اللي هو احنا نشوف الايه، الانتي بوديز موجوده ولا لا، زي الكومبلمنت فيكسيشن والاجلوتينيشن تيست، تمام. تريتمنت بقى هنعالج ازاي؟ بيقول لك والله العلاج بيبقى فعال لو انت اديته في الكتارة ستيج، اللي هو في اول 10 ايام. ما هو اول 10 ايام من بداية ظهور الايه، الاعراض بقى، اعراض زي الكحة والعطس والكلام ده، اللي هي بتاعة البرد اللي احنا قلناها، اللي هي بداية الكتارة ستيج. لو انت اديت في الكتارة ستيج انتي بايوتيك،
الموضوع هيتعالج تماما وهيبقى فعال ضد البكتيريا دي ويقتلها فورا. تمام. اما عدت منك لمرحلة الباروكسيسمال، لا خلاص كده فايه، العلاج مش هيبقى فعال قوي، وانت هتفضل بقى قاعد جنب العيان وتدعي ربنا ان هو يعدي من المرحلة دي على خير. تفضل جنبه بقى، اللي هو مثلا لو حصل ضيق تنفس او محتاج اكسجين تحطه على جهاز اكسجين على طول او توديه المستشفى وهكذا يعني. تفضل متابعه لحد ما يعدي المرحلة دي. ولكن العلاج بيبقى فعال امتى؟ في الكتارال ستيج. بندي ايه؟ بندي اريثرومايسين، ده suitable for elimination of الأورجانيزم. طيب احنا عايزين نعمل بريفنشن بقى عشان الموضوع ده ما ينتشرش وكده، هندي فاكسين. تمام. فالفاكسين recommended to be used in combination بالدفتيريا والتيتانوس توكسويد. في فاكسين على بعضه كده او باكج على بعضها اللي هي الدي بي تي فاكسين. ده بيبقى فاكسين لثلاث حاجات: للدفتيريا والبرتصص والتيتانوس. تمام. هو بيقول لك هنا ان it is given in the first year of life. طبعا الدي بي تي بيتاخد عند شهرين وعند 4 وعند 6 وعند سنة وعند الانتري اوف سكول. يعني بيتاخد ايه 5 مرات: 2 4 6 وعند سنة والانتري اوف سكول. ولكن هنا هو قايل لك ايه it is given in the first year of life. ماشي يا عم. الدي بي تي بيبقى subcutaneous injection، بيبقى 3 حقن injection 1 ملي. كل حقنة ما بينها وما بين التانية عدد شهور، يعني اللي هو 2 4 6 زي ما قلنا. طبعا لازم تدي فاكسينيشن في التشايلد هود وهو لسه طفل. تمام. عشان يبقى عنده مناعة من الحاجة دي، عشان لو هو كبر شوية وجات له وهو مثلا عنده 4 سنين أو كده، فلا ما تأذيهوش أو ما تعملوش حاجة ايه آه، مضرة يعني. ده الفاكسين الأولاني اللي هو اسمه كيلد هول سيل فاكسينيشن. يعني هول سيل جايب لك الخلية كلها على بعضها بكل مشتملاتها، بس كيلد ومديها لك. في نوع تاني بقى لقوا ان انت ممكن لو شلت الخلية بس جبت بقى ايه التوكسينز اللي كانت بتطلعها والحاجات دي وشوية فيرولانس فاكتورز كمان كده، بيبقى فعال اكتر. او يعني الاصح ان هو بيبقى السايد افكت بتاعه اقل. تمام. يعني ما بيحفزش جهاز المناعة بشكل كبير قوي فممكن يعمل سايد افكتس. تمام. لا فاللي هو ايه على الهادي شوية يعني. فالاسولار فاكسين ده بيبقى كومباينيشن من البرتاسس توكسويد والفيلامنتاس هيم اجليوتينين و other virulence factors. تمام. برتاسس وفيلامنتاس هيم اجليوتينين. بيقول لك النيو اسيلولار فاكسين which has fewer side effects than الهول سيل فاكسين. طبعا يبقى احنا كده خلصنا البورديتيلا برتاسس. هندخل بقى على حاجة كمان بس خفيفة كده ملهاش كلام كتير. اسمها الايه مرض اسمه الفيوزو سبايروشيتال ديسيز او الفينسنت انجينا. حد يقول لي انجينا انجينا يعني ذبحة صدرية بقى وبتاع وكده، اقول لي لا، هو اسمه انجينا بس هو ملوش دعوة بالذبحة الصدرية ولا بيعمل ذبحة صدرية اصلا. تمام. ولكن هو اتسمى كده لان بيبقى فيه خنق في الزور كده، او واحد ايه واحد خنقك كده، فسموه انجينا. انجينا يعني ايه؟ ذبحة او خنقة كده. تمام. يعني حاجة مخنوقة، فانت بتبقى مخنوق فعلا مش قادر تاخد نفسك. وفينسنت على اسم العالم اللي ايه اللي اكتشف المرض ده، فسموها فينسنت انجينا. بيقول لك under certain circumstances، يعني في ظروف معينة كده، اللي هو لما المناعة تقع. تمام. بيحصل ايه؟ بيقول لك انت بيبقى عندك فيه سبايرو شيتس. تمام. دي بكتيريا بتبقى موجودة كومنسال في الماوس وفي الفارنكس. تمام. البكتيريا دي لو جه معاها بكتيريا اسمها فيوزيفورم باسيلاي، الاتنين دول مع بعض لو واحد مناعته واقعة يعملوا له المرض ده. تمام كده. يعني ما مش حد مناعته سليمة ويجي، لا مش هيعمل له المرض ده. لازم يبقى مناعته واقعة، ولازم انه يكون مش مهتم ببقه كويس ولا نظافة بقه كويس. فهو تحت ظروف معينة كده زي النيوتريشنال ديفيشنسي، دي برضو بتقلل المناعة، اي حاجة تقلل المناعة. تمام. نيوتريشنال ديفيشنسي، concomitant infection of the epithelium، يعني مثلا حصل infection في الابيثيليوم فدلوقتي بقى الجهاز المناعي مشغول مع الانفكشن ده، فهي تدخل البكتيريا دي مع السبايروشيت وتعمل انفكشن فوق الانفكشن في ظل ان الجهاز المناعي ايه مشغول. تمام. يعني دي الظروف اللي بيحصل بيها الحاجات دي. فبيقول لك النورمال سبايروشيتس اوف ذا ماوس، دي نورمال فلورا في الماوس together with الانيروبيك فيوزيفورم باسيلاي، البكتيريا الفيوزيفورم باسيلاي او الفيوزو بكتيريا، الاتنين بيمالتيبلاي ان ذا ليجنز. يعني بيتكاثروا في الايه في المكان اللي هم يعملوا فيه الليجن ده، ويأدوا لان يحصل ulcerative gingival stomatitis.
يعني بيحصل ulceration في اللثة وفي الفم، يعني تلاقي البق فيه قرح واللثة فيها قرح، لحد مثلا ممكن يوصل للايه للاوروفارينكس ورا. بس فهي بكتيريا جت من بره في شخص مناعته ضعيفة، وطبعا ايه ما بينضفش بقه كويس، فالبكتيريا دي جت من بره مع البكتيريا اللي موجودة جوه اصلا، وتعاونوا مع بعض. يعني البكتيريا اللي جوه خانت الجسم، تمام، تعاونوا مع بعض وقام جايين ايه عاملين قرح في البق وفي اللثة وكده. بس فبيقول لك بقى ده more pronounced، يعني بيبقى ظاهر اكتر في الناس الاميونو compromised especially with bad oral hygiene، متهتمش ببقها. الدايجنوزس، نعمل دايجنوزس ازاي؟ هناخد سواب من الالسيراتيف ليجنز دي ونعمل لها ستيننج ب ديليوتد كاربولفيوشين او الجرام، يا اما الصبغه دي الكاربولفيوشين او الجرام. خلي بالك ان هي ايه ديليوتد. طبعا لما نعمل لها ستيننج بالجرام هتظهر لنا ايه جرام نيجاتيف سبايروشيتس، تمام، مع جرام نيجاتيف باسيلاي اللي هي الايه الفيوزيفورم باسيلاي. فمرض كده جابه في النص وخلاص، قالك عنه كلمتين وخلاص. ندخل بقى على تاني بكتيريا معانا وهي الايه الهيموفيلس. عيلة الهيموفيلس من اسمها كده، هيمو يعني الدم او بلاد، وفيلس يعني بتحب، فهي هيموفيلس بتحب الدم شوية. بيقول لك الهيموفيلس جروب، بيقول لك this is a group of small gram negative polymorphic bacteria. يعني ايه كوكو باسيلاي برضو عاملة زي الايه البرتصص that require enriched media. طبعا مش عايز اقول لك بما ان هي هيمو فيلس فيبقى الانريتشد ميديا بتاعها ايه البلاد اجار، فهو بيبقى usually containing blood او its derivatives for الايزوليشن. المين سبيشيز بتاعت اللي ليها ميديكال امبورتانس عندنا يعني تلاتة: الهيموفيلس انفلونزا دي اللي هناخدها النهارده، والهيموفيلس ايجيبتيوس، والهيموفيلس دوكرياي. طبعا دول مش معانا، احنا هناخد الايه هيموفيلس انفلونزا. هيموفيلس انفلونزا من اسمها كده هتقول لي اه دي بتعمل انفلونزا بقى وكده، اقول لك لا، احنا عارفين اصلا ان الانفلونزا دي بتبقى فيرال انفكشن، تمام. هتقول لي اه صحيح، امال سموها هيموفيلس انفلونزا ليه؟ يقول لك هما زمان كانوا بيعتقدوا آه ان دي هي اللي بتسبب الانفلونزا. ليه؟ لان كان لما يحصل فيرال انفكشن هما كانوش لسه يعرفوا، فكان بيحصل فيرال انفكشن تعمل انفلونزا، فالبكتيريا دي كانت تخش معاه وتعمل ايه، او يعني تبقى مع الفيرال ده موجوده في الليجن وتعمل شويه حاجات كده ليجنز يعني. فهم لما خدوا سواب او خدوا سبيسيمين يعني من المرضى زمان ويلاقوا البكتيريا دي، قال لك يبقى هي دي اللي بتعمل ايه الانفلونزا، فسموها هيموفيلس انفلونزا. بس بعد كده اكتشفوا ان لا، الفيروس او الفيرال انفكشن هي اللي بتعمل الانفلونزا. فالاتش انفلونزا دي commonly found في الثروت، تمام، في الزور بتاعك وفي الهيلثي بيبول، يعني هي موجوده عادي. ودي من اهم الاسباب اللي بتعمل مننجايتس في الاطفال. يعني من اشهر الحاجات اللي بتعمل مننجايتس في الاطفال هي الايه الاتش انفلونزا او الهيموفيلس انفلونزا، لان هي طبعا هي موجوده يعني طبيعي في الثروت، فبالتالي مش يعني نادر قوي ان هي تعمل انفكشن الا لو المناعه قلت، تمام. فالاقرب ليها ان هي تتنقل من مكانها وتروح تعمل ايه مننجايتس في الاطفال، لان الاطفال مناعتهم ضعيفه، فالمناعه بتاعتهم ما بتقدرش عليها. فهو بيقول لك occasionally cause respiratory tract infection في ال children وال adults. ليه؟ لأن هي عايشة أصلا طبيعي هناك، فلو مثلا قلت المناعة ممكن تعمل، بس ده نادر أوي. المورفولوجي بتاعها بيقول لك دي small gram negative thin bacilli، تمام، non motile non spore forming، و sometimes are capsulated، يعني بعض الأنواع منها بتبقى capsulated، تمام. مهم هيجي يقول لك في الامتحان مثلا all types are capsulated، تقول له لا sometimes، تمام. هي طبعا بوليمورفيك فورمز، يعني ممكن تلاقي ايه كوكاي باسيلاي وهكذا. فالبوليمورفيك فورمز دي بتظهر في الكالتشر بتاعتها. الكالتشر بقى نزرعها على ايه؟ دي جروز ايروبيكالي، يعني في وسط فيه هواء، and poorly anaerobically، يعني متقدرش تطلع أوي في الانيروب ميدي. الاوبتيمم تمبريتشر 35 ل 37، بتحتاج من 5 ل 10% CO2 اند اكس فاكتور، تمام. فاكرين فوق قلنا في البرتصص مش محتاجه لا اكس فاكتور ولا في فاكتور، اما دي عشان هي هيموفيلس بتحب البلد، فبتحبه بزياده قوي، فمحتاجه الاكس فاكتور
والفي فاكتور. اكس فاكتور اللي هو الهيماتين، والفي فاكتور اللي هي الكو انزيمز زي الناد والناد بي. تمام. بيقول لك على البلاد اجار بتطلع سمول كولونيز كده. تمام. على البلاد مش الشوكليت اجار، على البلاد اجار بيبقى فيه ايه، بتطلع سمول كولونيز، لان كمية الفي فاكتور بتبقى قليلة او سب اوبتيمال على البلاد اجار، لان هي اصلا ما بتعرفش تعمل هيموليسيس للبلاد اجار، ولا يعني الحاجات دي بتبقى موجودة جوه الايه، جوه الار بي سيز، فهي مش هتعرف تعمل هيموليسيس وتاخدها. اما في الشوكليت اجار مثلا، لما احنا بنسخن البلاد اجار ويبقى شوكليت اجار، فممكن الار بي سيز تتكسر فتطلع الفي فتنمو احسن يعني. ولكن على البلاد اجار فهي ايه، بتطلع سمول كولونيز عشان مفيش في فاكتور كفايه. بيقول لك الهيموفيلس انفلونزا تيبيكالي نون هيموليتيك، هي تيبيكالي نون هيموليتيك، طبيعي ان هي نون هيموليتيك، ولكن بعض برضو السترينز بتبقى ايه، هيموليتيك. على فكره كلمه بعض في البكتيريا دي هتتكرر معانا ايه، شويه كمان. يعني حتى الان احنا قلنا ان بعض البكتيريا دي او some strains are capsulated، وهنا some strains are hemolytic. طيب، البايوكيميكال رياكشنز، السترينز كلهم متفقين في حاجتين، ان هما بيعملوا فيرمنتيشن للجلوكوز with acid only. تمام. وكاتاليز واكسيديز بوزيتيف. تمام. اما بقى لو انت هتزود شويه حاجات زي المالتوز مثلا والاندول، دي حاجات ايه، زياده يعني، زيادات يعني. الجلوكوز ده اساسي، كاتاليز والاكسيديز اساسي، فكله يبقى بوزيتيف فيهم او بيفرمنت عادي الجلوكوز. اما بقى لو انت هتزود مالتوز، لا، فالمالتوز والسكروز سام سترينز هي اللي بتعمل لهم فيرمنتيشن. دي تالت سام نقولها. تمام. الاندول برودكشن برضو فاريبل، يعني في شويه يطلعوا شويه ما يطلعوش، فبرضو دي رابع سام معانا. طيب، اول واحده كان ايه، some strains are capsulated و some strains are hemolytic. هنا some strains ferment المالتوز والسكروز، وبرضو some strains بيعملوا indole production. الفيريولانس فاكتورز، الميجور فيريولانس فاكتور الكبسول طبعا. يعني الكبسول ده اهم واحد او اول واحد تقوله في اي فيريولانس فاكتور موجود. فالميجور فيريولانس فاكتور ده الايه، البولي ساكرايد كبسول، وهو هنا بولي ساكرايد زي معظم البكتيريا. وتاني واحد معانا هو الاي جي اي بروتيز. تمام. ده انزيم بيكسر الاي جي اي. الاي جي اي ده اميونوجلوبولين موجود في الميوكوزا او ميوكس، من الميوكس اللي موجود فين، في الريسبيراتوري تراكت. فهو عشان الانتي بودي ده ما يجيش يمنع البكتيريا من ان هي تمسك في الابيثيليوم، فبيطلع ايه، اي جي اي بروتيز، او البكتيريا تطلع اي جي اي بروتيز يكسر الاي جي اي ده، فيساعدها في ان هي تعمل ادهيجن او ادهيرنس يعني. طيب، الباثوجينيستي هنا برضو بيتقسموا فريقين. بص، دايما عيلة الاتش انفلونزا دول منقسمين فرق كده، او السترينز بتاعتها منقسمة فرق، شوية يعملوا وشوية ما يعملوش. هنا برضو الانكابسوليتد تايبس بتاعت الاتش انفلونزا بتعمل حاجات معينة، اما النون كابسوليتد تعمل حاجات تانية. طيب، الانكابسوليتد تايبس بتاعت الاتش انفلونزا وتحديدا التايب بي، يعني احنا الكابسوليتد دول من الاتش انفلونزا بنقسمهم لكذا طيب، في طيب A و B و C و D وهكذا. فأشرس واحدة فيهم مين، طيب B، فدي اللي احنا بنتكلم عليها، او دي اللي ايه، اللي احنا بناخدها كستاندرد يعني. فتلاقي كلمة ايه، هيب دي، هيب اللي هو الاتش انفلونزا تايب B. تمام. بتعمل ايه بقى، بتعمل بكتيريال مينينجايتس، احنا قلناها فوق، دي من اشهر الحاجات اللي بتعمل مينينجايتس في الاطفال. وبتعمل ايبيجلوتايتس، بما ان هي في الزور، فلو المناعه قلت مثلا فتعمل ايبيجلوتايتس. والايبيجلوتايتس دي برضو حاجه وحشه، لان الايبيجلوتاس بيتنفخ كده ويكبر، وممكن ايه، يسد مجرى الهواء، ما يخليش الهواء يدخل كويس. تمام. وبالتالي يحصل برضو اختناق في الاطفال. فهي البكتيريا دي ما بتستقواش الا على الاطفال، عشان مناعتهم يا عيني ضعيفه، فتعمل بكتيريا المينينجايتس وايبيجلوتايتس في الاطفال اللي اقل من 5 سنين. وطبعا هي بايه، بتدخل الدم، فتلف بقى في الدم كله وتروح لاي حته، فتعمل بيريكاردايتس، نيمونيا، سيبتيك ارثرايتس، اوستيومايلايتس، فيشيال سيلولايتس، يعني التهاب في الجلد اللي هو بتاع الفيس. تمام. في نفس برضو المرحله العمريه دي. اما النون تايبابل او نون كابسوليتد سترينز، اللي هما ما بنقسمهمش بقى A و B و C والكلام ده، اللي هو كلهم على بعضهم بنقول نون كابسوليتد، يعني بيتعاملوا اكنهم معامله واحده، بيعملوا نفس الحاجه، بيعملوا نمونيا وبكتيريميا في الادلتس. تمام. والاولدر تشيلدرن اللي هو الاطفال الكبار شويه. بس طبعا ده قلنا ايه، في وجود حاجه بتضعف المناعه.
يعني لو هم مناعتهم سليمة مش هتعمل حاجة. تمام. لان هي ما بتتشطرش الا على الاطفال اللي مناعتهم ضعيفة، والناس برضو اللي بيبقى مناعتهم ضعيفة. فهو هنا بيقول لك اهو in presence of predisposing factors، زي مثلا في viral infection فهي تدخل معاه اللي هو ايه، الجسم يتلهي في الفيرال انفكشن وهي تدخل في النص كده تضرب في الضلمه. تمام. اي مرض بقى في الرئه يعني ايه، بوظ الرئه او يعني مخلي الجهاز المناعي ضعيف، او المناعه اللي في الرئه ضعيفه، زي المالجنانسي او السيستيك فايبروزس. تمام. طبعا بما ان هي في الثروت، في الزور يعني، اللي هو عند الفارنكس واللارنكس والحاجات دي، فممكن تطلع على فوق شويه، تطلع ايه عند النيزو فارنكس كده، وتقوم جايه داخله في الاوستيكيان تيوب، فتروح تعمل اوتايتس ميديا يعني التهاب في الاذن الوسطى، او تروح للساينسز اللي موجوده، الماكسيلاري بقى، او السفينويد، او الفرونتال، اي ساينس، وتعمل ساينوسايتس. ده جنبا الى جنب مع مين؟ مع الستريبتو كوكاس نيمونيا. فهو النون كابسوليتد دول اللي بيستقوا على، هو بيبقوا موجودين في الادلت، بس بيستقوا على الناس اللي ايه مناعتهم واقعه. تمام. اما الكابسوليتد دي بتستقوا على الاطفال يعني. واهم حاجه ان هي بتعمل مينينجايتس. اللي احنا عارفين ان الكبسول ده انتي فاجوسيتك، فبالتالي تقدر تدخل للبرين وكمان تعمل مينينجايتس، والجهاز المناعي ما يعرفش يعمل لها حاجه. يعني لو دخلت تمام كان ممكن الجهاز المناعي ياخدها ويكسرها ويرميها بره بقى وخلاص، خلصنا ما تعملش حاجه. اما هي مشكلتها ان هي بتقدر تدخل وكمان تقعد جوه، ما حدش يقدر يجي جنبها، فتعمل مينينجايتس. بس كده خلصنا الديسيز اللي هي بتعمله. فالاتش انفلونزا يعني ايه؟ كل او الحاجه المهمه اللي المفروض تعرفها ان هي بتعمل مينينجايتس في الاطفال. مينينجايتس فين؟ في الاطفال دي، لان دي من اهم الاسباب اللي بتعمل مينينجايتس في الاطفال. الدايجنوزس بتاعها بقى نشخصها ازاي؟ وهناخد عينه بقى، طبعا هي ايه، يا اما في اللنج او في الريسبيراتوري تراكت، يا اما تدخل الدم وتفضل تتنقل بقى لايه، للجوينتس والقلب والحتت كتير، ممكن تطلع على المخ اللي هي تعمل مننجايتس. فاحنا ممكن ناخد سبيسيمين من حاجات كتير، زي السي اس اف او البلاد، تمام، او البص، او الريسبيراتوري سكريشنز. طب هنعمل دايركت ديتكشن ازاي؟ بالجرام ستيند سمير، يعني نصبغها بالجرام، فهيطلع لنا ايه، جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي associated with polymorph nuclear cells اللي هي النيوتروفيلز. يعني ممكن ايه في البص مثلا، لو احنا واخدين عينة بص، ممكن يطلع معاها نيوتروفيلز بسبب ان هي اصلا بتبقى موجودة فين؟ في البص. او مثلا نيوتروفيل بنعاها بس مش قادرة تكسرها يا عيني، لان هي انتي فاجوسيتك، فتطلع معاها النيوتروفيل. ممكن نعمل كويلينج رياكشن. تمام. وده ان احنا هنجيب كل الانتي بوديز اللي ضد البكتيريا دي، يعني ضد الفاريبل كابسولز، ونحطهم عشان نعرف دي انهي واحدة، يعني دي تايب A ولا تايب B ولا C ولا دي ولا حاجة، وهكذا يعني. الانتيجين ديتكشن في السي اس اف عن طريق اللاتكس اجليوتينيشن تيست. نجيب الانتي بودي نحطه على عينة السي اس اف، هنعرف البكتيريا موجودة ولا لأ. والكو اجليوتينيشن او الكونتر كارنت اميونو الكتروفوريسيس. ايه الكلام الكبير ده؟ ولا كبير ولا حاجه، حاجه سهله يعني. ده برضو تيست كده او حاجه بنعملها عشان ايه، نكشف عن البكتيريا. بنعمل ايه؟ بنجيب العينه اللي فيها البكتيريا او الانتيجين هنا، والانتي بوديز هنا. تمام. يعني بتبقى حاجه اللي هو دراميه شويه، بنعرضهم لمجال كهربي. المجال الكهربي ده بيخليهم يمشوا في اتجاه بعض. تمام. فمش معنى ان هم ماشيين في اتجاه بعض ان هم مع بعض، لا، هم عكس بعض في الاتجاه، ولكن هم ماشيين باتجاه بعض. فيفضلوا يمشوا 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 لحد ما يتقابلوا هنا في النص. تمام. ويعملوا ايه، خط ترسيب كده. لو عملوه خلاص نعرف ان التست ده بوزيتيف، ما عملوش يبقى خلاص مش بوزيتيف. فهو ده اللي بيقوله لك كونتر، يعني عكس بعض. تمام، ماشيين عكس بعض. current immunoelectrophoresis، يعني هو بيحركهم، فوريسيس حركة، عن طريق الايه، الاميونو الكتريك كارنت، تيار كهربائي مناعي، عشان ده يعني تفاعل مناعي يعني. او ممكن نريح دماغنا ونعمل بي سي ار. تمام. بس البي سي ار غالي بقى. الكالتيفيشن هنزرعها على ايه؟ زي ما قلنا ان هي بتحب البلاد طبعا، فاي عينه هناخدها هنزرعها على بلاد اجار، ما عدا عينه البلاد. يعني احنا لو واخدين عينه من البلاد ما ينفعش نزرعها على بلاد. نعمل ايه؟ بنروح الاول نزرعها في ميديا مخصوص. تمام. ثم ناخد سب كلشر منها ونزرعها هي على الايه، البلاد اجار. انما ما ينفعش دايركت على البلاد اجار. فبقول لك السبيسيمنز اذر ذان البلاد are plated directly onto chocolate agar، حتى بنزرعها على الشوكليت اجار كمان.
and incubated at 37 with 5% CO2. البلاد samples are cultivated by the blood culture technique. في حاجة اسمها blood culture technique، ان احنا بناخد البلاد سامبل نزرعها في كلشر معينة كده، ثم ناخد ايه سب كلشر منها ونزرعها بقى على الشوكليت اجار. بيقول لك sub culture are plated on chocolate agar and incubated as mentioned above زي اللي فوق. الايدنتيفيكيشن نعرفها ازاي؟ بيقول لك كونها اورجانيزم بتنمو فقط في وجود الاكس والفي فاكتور، ده بيرجح لي او بيشككني اكتر في ان انا اقول عليها اتش انفلونزا، تمام، او اصنفها ان هي اتش انفلونزا. ولكن عشان اكد بقى على كلامي ده، عشان اعمل definitive identification، اعمل ايه؟ اعمل كولوني مورفولوجي، اشوف الشكل بتاع الكولوني بتاعها. برضو هنا بيتقسموا اتنين، هي في كل حاجه مقسومه اتنين، ما ينفعش تمشي عدل ابدا، تمام. فانت افتكر كده الاتش انفلونزا ما ينفعش تمشي عدل ابدا، لازم في كل حاجه تتقسم اتنين، كابسوليتد ونون كابسوليتد. فالنون كابسوليتد سترينز بيقول لك بتطلع سمول ترانسبيرنت فلات كولونيز. يعني ايه؟ كولونيز كده مساويه للسطح اللي هي فيها، بتبقى شفافه وبتبقى صغيره يعني على القد كده، لان هي نون كابسوليتد يا عيني. اما الكابسوليتد دي لا، دي جاموسه كده وعجله، فبتطلع ايه؟ بتطلع لارج بليك او اوبيك ميوكويد كولونيز، يعني بتبقى كولونيز كبيره شويه طالعه عن السطح شويه كده، تمام. وبتبقى اوبيك يعني مش ترانسبيرنت، مش شفافه، بتبقى ميوكويد. ميوكويد ليه؟ عشان في كبسول، كبسول ده بوليساكرايد، تمام. ده لو هنعمل كولوني، لان اكيد احنا ليه يعني عايزين نفرق بين دول ودول، او الكبسوليت والنون كبسوليت، لان دي ليها علاج ودي ليها علاج. فمثلا لو انا عرفت ان هي كبسوليتد، لا ده دي مثلا راحت المننجيز، فممكن تعمل مننجايتس او عملت، فانا لا اديها علاج مناسب، وهكذا. بالجرام ستين بقى، الجرام ستين سمير هتطلع لنا جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي، تقريبا مش حاجه سبيسيفيك يعني. اما دي بقى اللي سبيسيفيك شويه، اللي هو ديتكشن اوف كابسولار بوليساكرايد، اعمل كيلينج رياكشن ده. لو طلع بوزيتيف معايا خلاص اعرف ان البكتيريا دي السيرو تايب كذا، تمام. خلاص انا كده اتاكدت ان هي البكتيريا دي فعلا اتش انفلونزا تايب بي مثلا، تمام. او ممكن اعمل لاتكس اجليوتينيشن برضو، او فلوريسنت انتي بودي ستيننج، نفس الكلام ده برضو هياكد لي ان دي مثلا اتش انفلونزا تايب بي. او اخر حاجه خالص اللي هو ايه، حاجه شبه البي سي ار، اللي هو الدي ان اي بروبس، تمام، اللي هي قطعة دي ان ايه مشابهة للدي ان ايه بتاع البكتيريا دي. فلو القطعة دي اتحدت مع الدي ان ايه بتاع البكتيريا، يبقى البكتيريا دي هي الايه موجودة فعلا. ما اتحدوش مع بعض، يبقى البكتيريا مش موجود. البروفلاكسس بقى، طبعا هندي فاكسين في اتش انفلونزا تايب بي فاكسين. ليه ادينا تايب بي فاكسين؟ لان دي اهم واحدة واشرس واحدة، الباقي يعني يعتبر اقل خطورة شوية. فانت لو اديت فاكسين لاشرس واحدة فيهم، فخلاص احنا ما بنخافش من الباقي ده يعني قوي، اما اللي نخاف منه دي. فيعني احنا اكننا ايه بنقضي على الكبير بتاعهم، فده مقضينا عليه خلاص، الباقي سهل. فالاتش انفلونزا تايب في بي فاكسين ده الموست ريسنت كارنتلي يوز، ده اللي احنا بنستخدمه دلوقتي. ده عباره عن ايه؟ ده كابسولار بولي ساكرايد، تمام، اللي هو الكبسول يعني conjugated to a carrier protein. ليه conjugated to carrier protein؟ بيقول لك هنا اهو لان since this vaccine is a polysaccharide protein conjugate، ده بيخلي المناعة ضده قوية، أو يستحث الجهاز المناعي بشكل قوي، يعمل اميون ريسبونس قوي. لأن هو لو احنا كنا حطينا البولي ساكرايد بس، ما كانش هيعمل، يعني البولي ساكرايد ما بيستفزش الجهاز المناعي قوي، فالمناعة اللي هينتج عنها أو الاميون ريسبونس اللي هتنتج هتبقى ضعيفة. فالانتي بوديز ممكن بقى ايه تبقى قليلة، ممكن ما يعملش، ممكن تقعد فترة قصيرة وتمشي المناعة ديت، تمام. فاحنا بنديله حاجه فعلا تستفز الجهاز المناعي قوي عشان يعمل اميون ريسبونس محترمه فعلا، تمام. فلازم نعمل ايه؟ نحط كارير بروتين مع البولي ساكرايد. فبقى بيقول لك ده induces a T cell dependent immune response. البولي ساكرايد ده بيحفز البي، تمام. اما عشان نحفز التي وتبقى مناعه قويه وكده، فاحنا بنحط الكارير بروتين، لان هو البروتين ده اللي بيحفز التي سيل. بيقول لك بعدها بقى بيطلع اي جي جي انتي بودي، تمام. وده بيدينا بروتكتيف اميونيتي حتى في الاطفال اللي اقل من سنتين. يعني برضو الفاكسين ده شغال في الاطفال اللي اقل من سنتين، هيطلع لهم برضو اي جي جي و والتي سيل هتشتغل وكده، وهتبقى مناعة محترمة برضو حتى في الاطفال، تمام.
ممكن برضو نعمل بروفلاكسز ريف امبيسين. دايما الادويه لما بناخدها كبروفلاكسز بتبقى ايه بوست اكسبوجر. يعني انا اتعرضت لناس عندهم البكتيريا دي، فانا خايف على نفسي، انا معرفش انا بقى جات لي ولا لسه، بس انا خايف على نفسي، فاعمل ايه؟ فانا اخد دواء ضد البكتيريا دي، عشان هي لو لسه في الانكيوبيشن بيريود بتاعتها وبتكبر بقى وبتنمو كده، يعني بتجهز لنفسها، فانا اقضي عليها من الاول وتموت، ما يحصليش حاجه. ولو خدته وهي ما جاتليش يبقى ما اثرش برضو في حاجه، تمام. فهو هو بيقول لك is used for الكيمو prophylaxis of unvaccinated close contacts of cases. يعني لو شخص unvaccinated وكان ليه كونتاكت كلوز لحالة معينة، عرف ان هي يعني عندها البكتيريا دي اوف هيب، فياخد الريف ريف ام بي سي، تمام. close contacts of cases of hib meningitis. الهيب اللي هي مين؟ اللي هي الاتش انفلونزا تايب بي، اللي هي بتروح تعمل مننجايتس لان هي كانت كابسوليتد. بس وكده يبقى احنا الحمد لله خلصنا المحاضرة التانية مايكرو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.